ويجي هذا الوزير تاع المجاهدين، bien sûr كاينه وزارة تاع مجاهدين خاوتي في الجزائر. Comment cela se fait-il? Comment احنا من 62 وحنا مستقلين مازال كاينه تاع مجاهدين؟ ابا كاينه، يا كاينه تاع مجاهدين. وش يقول؟ قال وزير المجاهدين الطيب زيتوني أمس إنه اتفق مع السلطات الولائية لمعسكر من أجل تنظيم ملتقى دولي خاص بحياة الأمير عبد القادر قريبا. Ah oui، تكتبوا لنا على الأمير عبد القادر. مليحة الأمير عبد القادر وعبد القادر المالي والتاريخ تاع عبد العزيز بوتفليقه ما تكتبوش، والتاريخ تاع بن بله ما تكتبوش، والتاريخ تاع بومدين ما تكتبوش، والتاريخ تاع شادلي ما تكتبوش، تكتبوش التاريخ تاع الجنرالات اللي قتلوا الشعب. شادلي قبل ما يموت كتب في الكتاب تاعو، au moins هو il a eu le courage، هو اللي كتب، قال عيط لي بومدين وقال لي باللي بن بله قال لك اقتل شعباني، في الكتاب تاعو، روحوا اقراوه. والشعب الذي لا يقرأ شعب ميت، قلبنا موتى لأننا لا نقرأ تاريخنا. ويجي هذا يقول لنا حان الوقت باش نكتبوا تاريخ تاع الأمير عبد القادر. اكتب لي، خليني نعرف تاريخي تاع الناس اللي راهم يحكموا فيا. شعباني قتلوه لا لسبب سوى أنه وقف ضد ضباط فرنسا، قال لهم ما نقعدش مع les généraux تاع فرنسا، les anciens DAF، les déserteurs de l'armée française. بن بلا قال له معليش، قال له ارواح، قال له شعباني قال له كيفاه؟ قال له المناصب بكل الحساسة دوهم ضباط فرنسا، قالوا التحقوا بجيش التحرير في الربع الساعة الاخير، كيفاش يوليو هما عندهم des postes clés وحنا كنا في الجبل تعطيونا واحد يحكم caserne، واحد يحكم نص caserne. ابا راح في بسكره وسكر على ال caserne تاعو، قال لهم ما نجيش. بومدين يعمر في بن بله خاوتي، يروح لبن بله يقول له هذا ما يطيعكش هذا، قال له ما يجيش même pas les réunions. بن بله يعيط شعباني يقول له اروح les réunions في الجزائر، اروح العاصمة، محتاجك العاصمة باش نبنيو الجزائر مع بعض. قال له تكذب عليا، قال له عده مرات قلت لي باللي هذو ضباط فرنسا ما تكونش عندهم مصالح في الجزائر وما تكونش عندهم des places de responsabilité، راك عطيتهم دوكا مسؤوليات. عده مرات بن بله يتليفوني له باش يطلع ما يروحش. اخر مرة واش قال له؟ عندما بلغ السيل الزبا، شعباني قال بن بله، قال له تكذب عليا، قال له انك تتصرف كما يتصرف السياسي المتعفن. بن بله c'est l'orgueil، il a décidé باش يقتلو على جال الجملة هذه. عيط لبومدين قال له هبطوا les chars. بومدين عيط لشادلي كان شيف تاع ال deuxième région militaire في وهران، هبطوا les chars وراحوا داوه. شعباني قال لهم انا ما نتيريش عليكم وما نخرجش les chars تاوعي، كنا مع بعض ضد المحتل الفرنسي. قال لهم ما نديرش انا، قال لهم معكم ديوني. خرجوه داوه لوهران، طيشوه في السيلونه 3 اشهر، ومن بعد بن بله دائما يروحوا ليه يقولوا له ما تقتلوش وصاحبنا و le plus jeune colonel de l'ALN، قالوا ما قتلوا جدو. الشاذلي بن جديد كان مع الجماعة اللي حكموا عليه بالاعدام، وبن بله هو بومدين هو اللي عيط للشاذلي قال له قتلوا. لماذا؟ لانه على باله باللي هو عدوه الودود اللدود لسياسه ضد ضباط فرنسا. حكموا عليه بالاعدام، داوه الغابة في وهران وقتلوه ودفنوه في قبر لا نعلمه. والشاذلي في الكتاب تاعو pour redorer son blason قال لهم من بعد خرجتوه ورحت دفنتو في العالية، كثر خيرك. بن بله وبومدين والشاذلي قتلوا شعباني خاوتي، هذه الحقيقة التاريخية. ويجي هذا علي هارون يدافع عن وقف المسار الانتخابي. صرا البارح هذا انقلابي criminel يقول التاريخ سيكشف حيثيات اغتيال بوضياف. اعطونا انتوما حيثيات اغتيال بوضياف، نحكي لكم عليها السمانه الجاية ان شاء الله.